مش باش نحكيو لا على tactique لا على تكنيك. اش قولك اليوم في جمهور Espérance؟ ظهر لي انت وراك كي دزوا ما حسيتش بالهوايه، تحب تتعب تجري مع الاولاد تقدم. فهمتي شو نقول لك، معناتها réaction كبيرة من ال public نتاعنا. انا personnellement معناتها كي سجلنا الهدف الثاني وليت نبكي، معناتها ما réaction ما نحكيلكش، معناتها خاطر تعب برشا، surtout معناتها 2 semaines الاخرين تعبنا برشا، ضحينا برشا. برشا كلامات. وبرشا كلامات، تراجي تراجي، معناتها الحمد لله معناتها شككنا المشكين. جماهير تراجي نتصوروها معناتها عندها الحق باش تغش علينا. mais اليوم مكشوف معناتها بينت sur terrain. انا قلت كلمة معناتها قبل، قلت اذا جاو اليوم ال public نتاعنا جيب قدره باش نجيبوا 3 points. surtout معناتها انا معناتها صارت ترفه بين انا وخليل قبل ما نخرج انا وياه réunion، كتبت له في التابلو، كتبت له finale وصححت له معز، قلت له قدرة ربي réunion هذه باش نعاودوها في ال finale. الحمد لله بدينا خطوة صغيره، تو مازلنا ما عملنا حتى شيء، مازال صعيب. ان شاء الله ضد النادي الصفاقسي ان شاء الله 27 جويلية. ان شاء الله اليوم هذاك نكونوا حاضرين كما يلزم، effectif نا كامل، عاملين préparation كما يلزم، وان شاء الله قدرة ربي يجي خير ان شاء الله. يعيشك.